بسم الله الرحمن الرحيم. أيها الأحرار في روج آفا، يا أبناء شعبنا الصامد، يا من تكتبون ملحمة العزة بدمائكم الزكية، وتروون أرضكم بصمودكم، وتكتبون الحاضر والمستقبل بإرادتكم الحرة. نقف اليوم في مواجهة عدوان همجي آخر من جديد، يشنها من يدعون الأخوة والإسلام بجنودهم وطائراتهم، مستهدفين وجودنا وكرامتنا وأرضنا، ولكنهم لن ينجحوا كما لم ينجحوا من قبل. فأرضنا ليست لقمة سائغة، ولن تكون عرضة لظلم المستبدين وأطماعهم. طائراتهم نعم تعلو فوق سمائنا، لكن صدى صمودكم يعلو أكثر، ونداؤكم للحرية يصدح أقوى من هدير قنابلهم. نحن أبناء هذه الأرض، نكتب على جبينها بدماء شهدائنا، لا للظلم، لا للذل، لا للاستبداد. نترحم على شهدائنا الأبرار الذين سالت دماؤهم على هذه الأرض الطاهرة دفاعا عن كرامتنا وحقوقنا، ولهم الفضل الكبير، فقد كرمهم المولى حيث قال: ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون. فشهداؤنا هم مشاعل نور تضيء لنا درب الحرية والكرامة، ولن تنكسر إرادتنا أمام القصف والغارات، بل سنزداد إصرارا على انتزاع حقوقنا من بين أنياب الظلم والطغيان. أيها الصابرون، أيها المقاومون في روج آفا، أبناء شعبنا العظيم، وحدتنا وتماسكنا اليوم هما الرد الأقوى على هذا العدوان. فلنكن كتلة واحدة وجسدا صلبا، لا تخترقه محاولات التفرقة ولا تهزه عواصف الفتن. نحن أصحاب حق، ولن نتنازل عن حقنا في حياة كريمة وحرية وعزة وكرامة. عدونا يعلم أن قوتنا تكمن في وحدتنا، فلنجعل هذه الوحدة سدا منيعا أمام كل متربص. ونضالكم هو شرفكم، لن ينطفئ وهجه حتى ننال حريتنا كاملة غير منقوص، وأنتم في رباط، في جهاد في سبيل الله. والله يقول: وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. فكلنا جنود في هذا الطريق، ولن نتراجع عن استعادة حقوقنا حتى لو اجتمع علينا الأعداء أجمعون. أما علماؤنا، علماء الأمة، أنتم ضميرنا الحي، أنتم
منارة الحق. واجبكم اليوم أن تكونوا سندا لشعبكم الذي يقصف ويدمر في روج آفا، داعمين له، مؤازرين لنضاله. ورسول الله صلى الله عليه وسلم يصرخ في وجوهنا يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه. واليوم هذا العدوان الغاشم على شعبنا في روج آفا هو المنكر الأكبر. عليكم واجب أن تقفوا موقف الحق وتكونوا صوت المستضعفين وحملة راية الحق. أما العدو وكل من يقف خلفه نقول لهم: لن ترهبونا بطائراتكم، لن تكسرونا بقنابلكم. نحن أصحاب هذه الأرض، نحن حراس الجبال والوديان، سنبقى عليها صامدين شامخين. حريتنا حقنا، كرامتنا عهد قطعناه، سنظل نقاوم حتى آخر رمق فينا. السلام على كل مقاوم، النصر لشعبنا المناضل. الله معنا ولن يخيب ظننا. قتلانا في الجنة وقتلاهم في النار.